مورتال كومبات هو فيلم من إخراج سايمون ماكويد، وبالمناسبة هذا أول فيلم في مسيرته، يعني هو ما أخرج ولا فيلم قبله، وكتابة غريغ روسو وديف كالاهان. تدور قصة الفيلم عن مقاتل MMA اسمه كول يونغ، مولود بلحمة غريبة طول عمره ما يعرف معناها، ولكن في يوم من الأيام يكتشف إنه هاي اللحمة دليل على إنه هو اختار للدفاع عن الأرض من مقاتلين العالم الخارجي في بطولة مورتال كومبات. اوكي، قبل ما ابدا المراجعه لازم اقول انه اني مشيت متحمس لهذا الفيلم نهائيا، لان اني مو من معجبين اللعبه ولا لاعبها، يمكن مره جربتها شويه وبس. واصلا الافلام المقتبسه من الالعاب دائما تفشل دائما، الى ان انكسرت القاعده مع بوكيمون ديتكتيف بيكاتشو وسونيك ذا هيدجهوج، ولكن بشكل عام الافلام المقتبسه من الالعاب دائما تفشل، لهذا السبب مشيت متحمس للفيلم نهائيا. الى ان نزل الاعلان، ولازم اقول انه اثار اهتمامي الاكشن، الدم، وتصميم الشخصيات كلهم كانوا ممتازين. اذا تسالني عن القصه فراح اقول لك اي قصه، حرفيا القصه ما اثارت اهتمامي، والصراحه ما اهتم. كل شيء اريده من هذا الفيلم هو انه يكون ممتع مع اكشن جيد وممثلين جيدين وقصه على الاقل تربط الشخصيات مع بعضها وتخلي الفيلم مثير للاهتمام. اذا هل الفيلم حقق هاي المطالب؟ تقريبا. اوكي خلي اول شيء نبدأ بالايجابيات. اول ايجابية بالفيلم طبعا هي القتالات وتصميمها. القتالات كانت رائعة ممتعة ودموية تماما مثل اللعبة من اللي شفته طبعا. والقتالات اللي علقوا وياي بعد الفيلم هي اثنين: القتال الاول بالفيلم بين سكوربيون وسب زيرو بالمزرعة، والقتال الاخير اللي هو همين بين سكوربيون وسب زيرو. هذول القتالين حرفيا اعطوا سكوربيون وسب زيرو حقهم من كل شيء، من الحركات لتصميم الأزياء. When we got there, it tore through our unit in seconds. والممثلين نفسهم كانوا ممتازين. هيريوكي سانادا كان عظيم كسكوربيون حرفيا، من الصوت، الشكل والتمثيل نفسه، خصوصا في مشهد المزرعة. والممثل جو تازلم كسب زيرو كان ممتاز همين، وحرفيا لولاه كان شخصية سب زيرو ما راح تكون بالهيبة اللي كانت عليه بالفيلم. ومن إيجابيات الفيلم أيضا كانت المؤثرات اللي فعلا كانت جيدة، من تصميم القدرات والشخصيات نفسهم. يعني شخصية جورو اللي أول ما سمعت عن شكله كنت خايف إنه شكله راح يصير مثل ذا روك في فيلم ذا سكوربيون كينج، ولكن بالعكس شكله جيد جدا، مو ممتاز بس أفضل مما توقعت، وهذا الشيء أكيد جيد. وبمناسبة الحديث عن الشكل وتصوير القتالات لازم أحكي عن السينماتوغرافي اللي كان أكثر من رائع. يعني شوف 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 السينماتوغرافي خلى الفيلم أحلى بالنسبة لي، كل شوية ألقى كادر يفرحني، وطبعا هذا الشيء ممتاز. ومن إيجابيات الفيلم أيضا هو الريماستر لثيم مورتال كومبات الشهير اللي كان أكثر من رائع. أصلا أول ما سمعت البيت اللي هي وسمعت أنا تحمست وفرحت بدون أي سبب، مع العلم إنه أنا ما لعب اللعبة، ولكن الثيم نفسه أيقوني، وصراحة هذا الشيء فرحني كلش. وبس هاي الإيجابيات، فخلي نروح للسلبيات. أول شيء لازم أقول إنه سلبيات الفيلم هواية، وحتى مو سلبيات صغيرة أقدر أتغاضى عنها، لا، سلبيات الفيلم هواية ومؤثرة على تجربة الفيلم. يعني أول شيء شنو هاي القصة وليش سخيفة؟ يعني على الرغم من إنه قصص الألعاب مو أقوى شيء، ولكن على الأقل بها هواية أشياء تستحق الاستكشاف، لكن لا، سوي قصة جديدة غير مثيرة للاهتمام وأحيانا شخصيات ما تأخذ حقها. يعني ريدن شيء متحمس لأنه هو من الشخصيات القليلة اللي أعرفها، هو شخصية رهيبة وقوية، بس الفيلم ما أعطاه حقه. يعني حرفيا شخصيته عبارة عن أنا مدير هذا البيت، بعدين يختفي، بعدين كل ما يعرف يتدرب فيجي ريدن، يبدو أن الأسطورة عن سليل هانزو خاطئة، بعدين يجون الأشرار اللي بالمناسبة هم أشرار لأن ما أعرف، حرفيا طول الفيلم ما نعرف شنو هدف الشرير. يعني على الأقل أعطيه سبب حتى لو سخيف، بس أهم شيء سبب، لأن الفيلم كله ما أعرف ليش يريدون يغزون عالم الأحياء. يعني مثلا كانوا يقولون يربطون الشرير بتاريخ مورتال كومبات، مثلا هو خان الأبطال قبل زمن طويل فانبث ويريد يبين إنه هو قوي فيغزو على العالم، أو أي شيء، أهم شيء سبب، حرفيا أهم شيء سبب. المهم نرجع ريدن.
يحبط كول، بعدين يجون الأشرار فيقوم يسوي حركة سحرية خرافية ما نعرف عنها شيء وما راح تنذكر بالفيلم مرة الأخ. بعدين بالأخير لقد عرفتوا أنكم تستطيعون فعل هذا، وطبق هذا الشيء عن الباقين. يعني لوك كانغ شخصيته كانت غريبة جدا، وخصوصا طريقة تكلمه وحواره. They will ravage everything you hold dear. There will be no mercy. بمناسبة التكلم عن الشخصيات، لازم أقول أن الشخصيات بالفيلم من أغبى ما يكون. يعني شخصية كول سيئة جدا اللي هو المفروض بطل الفيلم، ولكن شخصيته كانت ضعيفة وما إلها أي دافع. وعلى الرغم من أنه كانت أكو محاولة بإعطائه دافع أنه هو خايف على عائلته، ولكن حتى طريقة تنفيذها سيئة جدا. يعني عائلته اللي المفروض نفهم أنه هو متعلق بهم ما لهم أي مشاهد مع كول ما عدا في الفصل الأخير اللي هو مشهد واحد بالمناسبة. وشخصية جاكس اللي هم كنت متحمسة لأن طريقة تقديم إيديه الحديدية كانت مميزة وخلتني أتحمس، ولكن شخصيته بالقوة كان لها وقت بالفيلم. وحتى المشهد اللي المفروض نفهم إنه هو يعاني مع إيديه الجديدة انتهى مع نكتة خربت المشهد كله وشخصية جاكس بالنسبة لي. والتمثيل خلى الوضع أسوأ مما هو عليه. يعني ممثل شخصية كول لويس ستان كان عادي جدا وما أضاف أي شيء للشخصية. وسونيا هي سوت بالفيلم أصلا. وكونغ لاو منو؟ اللي كان مميز بالنسبة لي هو كينو اللي قام بدوره جوش لاوسون. شخصيته كانت أكثر شيء ممتع بالفيلم، على الرغم من أنه شخصيته هي نفس الشخصية المعروفة اللي هي الشخصية المزعجة اللي ما تعرف شنو السالفة وبس تتكت الشخصيات كلها تكرهها. نفس الشخصية اللي في كل فيلم مغامرة نزل في تاريخ السينما، ولكن على الأقل كان ممتع وخلى جو الفيلم أحلى بالنسبة لي. والشيء اللي بقيته للأخير هو الإديتنج أو المونتاج اللي حرفيا خرب أغلب المشاهد بالفيلم. يعني المشاهد القتال اللي كانت أحلى شيء بالفيلم بالنسبة لي المونتاج كان يخربها. يعني على الرغم من أن مشاهد القتال كانت ممتازة، ولكن المونتاج كان يقدر يخليها أحسن، ولكن للأسف المونتاج خرب مشاهد القتال مثل ما خرب أغلب مشاهد الفيلم. بعد كل هذا الكلام الطويل انت راح تتوقع انه انا كرهت الفيلم، صح؟ اطلاقا، انا استمتعت بالفيلم جدا، من مشاهد القتال الرائعه للساوند تراك الحماسي والمؤثرات اللي فاجأتني الصراحه. ولكني ما اقدر انكر كميه الاشياء السيئه بالفيلم، من القصه للشخصيات للتمثيل والمونتاج اللي كانت بالنسبه لي مؤثره على تجربه الفيلم. ولكن اي شيء غير هاي العناصر عوض السلبيات بالنسبه لي. فتقييمي النهائي لمورتال كومبات هو 6 من 10. وصراحه انا متحمسه للاجزاء الجايه لان هم اعلنوا انه اكو 4 أجزاء قادمة، فراح نشوف وأتمنى يكون أفضل من هذا الجزء. الله يخليكم خلوه أفضل من هذا الجزء. أهم شيء الشرير يكون له دافع.